اخوان، عدنا لكم من جديد. مدينة مكناس العاصمة الإسماعيلية، مازال كاين الإصلاحات اللي مازال ما كملوش على ساحة لديم، اللي غادا تبارك الله بواحد وتيرة مزيانه، تصلحوها مزيانه. غير دابا راه كثر من عام، تار من عام تار باش خدامين فيها ومازال ما كملاتش. لاحظتوا معايا هذه هي الساحة اللي ديما عاد تبارك الله بهاد الضويوات اللي عطاوها زويونين، وانا ما مازالين هاد الباب اللي مازال تا هو ما سادين اكثر من عامين، وقيلا اكثر من عامين باش خدامين في هادشي هذا مازال، اللي تيتعاود من جديد. كانوا هاد الحوانت اللي على اليسار تا هما عاودوهم، حيدوا لهم الحديد، حيدوا لهم هادشي كلشي، داروا خشب، داروا هادشي تقليدي بالاصل ديالو النهار الاول. دابا هاد الزحام اللي كاين دابا على حسب المعرض هو اللي كاين هاد الزحام هذا. حطوا معايا تبصلحوا تبارك الله الدنيا هادي. داروا هاد الحوانت هادو كاملين داروهم خشب، كاملين داروهم خشب، طيوات ليهم زويونين، الجليسه اللي غتكون زويونه. مراكش الثانية. هنا ان شاء الله ديال الهبطه ديال الروامزين، الهبطه ديال الروامزين حتى هي في هاد السور الاسماعيلي التاريخي اللي كانوا بغاو يحيدوا هاد الحوانت اللي على اليمين وهادي باش يهبطوا مع السور نيشان، وانما ما كانوش وافقوا، كانوا حيدوا شي حاجة في هاد البلاصة هادي، وانما هنا ما حيدوش. دابا هادشي هذا كامل غادي يولي خشب، هاد الحوانت كاملين غادي يوليو كاملين خشب، تولي تصلح هاد المدينة كاملة، تولي تصلح. هنا كانت المحطة القديمة التسعينات، كانت المحطة القديمة ديال مكناس. روامزين مدينة مكناس. هنا دايرين ممنوع الوقوف، التوقف تيكون البوليس هنا، تقدر توقف واحد الثانية ولا هادي في الزربة. هذا هو الصديق ديالنا هنا في روامزين. اخوان بعد ما هبطنا روامزين طالعين الجهة ديال القصر الملكي، من كان غدا ان شاء الله هو نهاية المعرض الفلاحي اللي منظم في الدورة 16 مدينة مكناس. غدا ان شاء الله غادي نحطو مع الصورة، نضربو واحد الدورة تما نشوفو الخير كيف داير. خلاص هذيك الحمريه، على شارع عبد الرحمن بن زيدان، هذا الشارع عبد الرحمن بن زيدان. مازال شوية مكناس في هذا الشارع هذا شوية بعد، لان مازال خصها تحسن. هذا الضوء هذا خصو يزيد يتحسن شي شوية لان ضعيف، لان دايرين الوسط ما خصوش يجي الوسط، ما خصو يكون هنا وخصو يكون له الجنب، وهذا الوسط خصو يتطلق خاوي باش تعطي حتى النظرة ديال الضوء تعطي مزيانه. سادين لا بغيت ندوز طلبين سادين صافي، تبغي تدوز طلبين تم ساعة سادين تا غدا ان شاء الله، ونبلاصي الطلبين بعيدة وندخل على رجلي، ندخل على رجلي نضرب دورة نشوفو شنو كاين. للتذكير هذه مدينة مكناس العاصمة الإسماعيلية، وعشاق النادي المكناسي لهذا العام ان شاء الله غادي يطلع ان شاء الله لل première division. اللي بجد الله راه كاين التخطيط ديال واحد الملعب اللي غادي يكون في مدينة مكناس، اللي غادي يعطي واحد النكهة مزيانة لمكناس، حيت مكناس عنده واحد الجماهير ديالو خاصة متبعين الفريق ديالهم من troisième لل deuxième. ان شاء الله هذا العام يطلع لل première. هذه خلاص العملات مكناس اللي كانت هنا، كنا كنصاوبو permis confiance ديال المدينة اللي كان هنا، كنا كنصاوبوه. هنا غيرين هنا ال grillage اللي كاين الامير مولاي رشيد اللي كان البارح في مدينة مكناس، كان واحد الوجبات ديال العشاء. هنا دابا غادي ندوزو على الزيتون اللي كانت محلولة الطريق، وندخلوا للجهة المرجان مع المنصور. دابا غادي ندور على اليمين. هنا كتكون الدنيا مرونة، دابا راه خاوية. دابا حاليا تكون الدنيا هنا مسدودة. انا حطوها les barrières اللي دايرين دابا راه حلو من صافي خلاص المريض تيحلو. هنا هاد البلاصة على يدنا اليسار هادي ديال الفروسية. هنا على يدنا اليسار ديال الفروسية ديال فين تيجريو العودان. هادي كاملة على يدنا اليسار. هادي الباب الاخر الثانية ديال المعرض. ها هي الدورة كما شرت في الفيديو، الدورة 16. واحد الرواية داير فين تيتسنانا. هادي الدورة 16 تا هذا باب. غدا غادي يكون عامر لينا غدا الاخر. غنحاول ان شاء الله نجي شوية بكري مع هادي 10 ديال الصباح ولا هادي، ندير واحد الساعة ولا ساعة ونص. خلاص هادو الديور ديال العسكر، هنا فين تيسكن العسكر. بالنسبة للاخوان هنايا الناس اللي باغيين يمشيو l'autoroute وجده فاس الرباط، غادي نضطر ندور على اليمين باش نمشي بحالي. هذا الجامع ديال الزيتون بمدينة مكناس، يعطيني تبارك الله واحد النظرة زوينة. وجامع تبارك الله اللي هو كبير كبير نقي. جات حدا واحد الكافي، جا حدا واحد la salle ديال الدراري تيلعبوا الكره. هذا الجامع ديال الزيتون، خلاص مدينة الزيتون تتواجد بمدينة مكناس. دابا نضطر نمشي على برا باش غادي ندوزو نسافر في قصر المنصور فين الاثارات تا هو راه تيتصلح، وندخلو من تما على الروا. معروف الروا بالسميه ديالها القديمة، كانوا مسمينها باب الطيوي. هي نتمنى من الله من السلطات ديال مدينة مكناس يحلطوا على هاد الشوارع شي شوية بالضوء، لان كاين الظلام. شو البوله كي دايرة راه شاعله باهته كاع في خطره، ما مضوياش على راسها، والله ما مضوياش على راسها. تعاد النظر في هاد الشارع هذا لان تخص يكون الضوء. هذا القصر المنصور هنا فين هنا دايرين هذا الشيء ديال les اثار وهذا الشيء. دابا تيصلحوا هذا الشيء هذا اللي كان طاح راه ما خدامين فيه، خدامين تيرمموا في هذا الشيء اللي هذا. فيه واحد المنظر اللي هو جميل بزاف اللي كان فيه لداخل. خلاص طلعوا سالاوهم. هنا مازال لان السور كبير بزاف تيدي الخدمة. راه غادي تيرموا في هذا الشيء هذا. هادي باب كويش، باب الطيوي، المهم مجموعين بزاف. انا وريتكم المصلى خلاص فين كنصليو صلاة العيد. المصلى هي ديال يدنا اليسر، ما غاداش تبان مزيان لان الليل. الا لاحظتوا معايا هي هذه المصلى، هنا تيصليو صلاة ديال العيد. هادي باب الطيوي، هادي باب الطيوي خلاوها غير الدراجات ولا الراجلين. المصلى هادي كاملة مصلى، هنا تيصليو. كنت تبارك الله هادي عامرة بالبشر، كانت واصله حتى لهنا وانا ما تبناو فيها هاد العمارات هادو. خلاص هادي دابا حنا داخلين للمرجان. مرجان جوج تسميوه بمرجان السكنة. مثلا تمشي للهديم تبغي تطلع تركب تقولوا باغي نمشي لمرجان السكنة. هادشي باش معروف اخوان، وتبارك الله عليكم كاملين، والسلام عليكم ورحمة الله. معنا غدا ان شاء الله في المعرض الفلاحي مكناس. اخوان عدنا لكم من جديد مدينة مكناس العاصمة الاسماعيلية. مازال كاين الاصلاحات مازال ما كملوش على ساحة الهديم اللي غادا تبارك الله بواحد وتيرة مزيانه تصلحوها مزيانه. غير دابا راه تر من عام تار من عام تار. باش خدامين فيها ومازال ما كملاتش. لاحظتوا معايا هذه هي الساحة اللي ديما عاد تبارك الله بهاد الضويوات اللي عطاوها زويونين، وانا ما مازالين هاد الباب اللي مازال تا هو ما سادين اكثر من عامين، وقيلا اكثر من عامين باش خدامين في هادشي هذا مازال اللي تيتعاود من جديد. كانوا هاد الحوانت اللي على اليسار تا هما عاودوهم، حيدوا لهم الحديد، حيدوا لهم هادشي كلشي، داروا خشب، داروا هادشي تقليدي بالاصل ديالو النهار الاول. دابا هاد الزحام اللي كاين دابا على حسب المعرض هو اللي كاين هاد الزحام هذا. حطوا معايا تبصلحوا تبارك الله الدنيا هادي، داروا هاد الحوانت هادو كاملين داروهم خشب، كاملين داروهم خشب، طيوات ليهم زويونين، الكليسه اللي غتكون زويونه. مراكش الثانية. هنا ان شاء الله ديال الهبطه ديال الروامزين، الهبطه ديال الروامزين حتى هي فيها هاد السور الاسماعيلي التاريخي اللي كانوا بغاو يحيدوا هاد الحوانت اللي على اليمين وهادي باش يهبطوا مع السور نيشان، وانما ما كانوش وافقوا، كانوا حيدوا شي حاجة في هاد البلاصة هادي، وانما هنا ما حيدوش. دابا هادشي هذا كامل غادي يولي خشب، هاد الحوانت كاملين غادي يوليو كاملين خشب، تولي تصلح هاد المدينة كاملة، تولي تصلح. هنا كانت المحطة القديمة التسعينات، كانت المحطة القديمة ديال مكناس. روامزين مدينة مكناس. هنا دايرين ممنوع الوقوف، التوقف تيكون البوليس هنا، تقدر تولي في واحد الثانية ولا هادي في الزربة. هذا هو الصديق ديالنا هنا في روامزين.